في موضوع آخر، يقود النشطاء على مواقع التواصل الاجتماعي حملة ضد الفنان المغربي سعد المجرد بعد نسبه أغنية الراحل كمال المسعودي شمعة إلى التراث المغربي في خطوة جديدة من سلسلة انتهاكات من طرف الفنان للتراث الموسيقي الجزائري. تطاول جديد على التراث الجزائري بطله ككل مرة الفنان المغربي سعد المجرد، فأمام آلاف الجماهير العربية وعلى مسرح جرش العريق ينسب أغنية الشمعة لراحل كمال المسعودي للمغرب لتشتعل مواقع التواصل الاجتماعي بحملات الرفض والاستنكار ضد هذه السرقة الفكرية والتعدي على تراث الجزائر. راح نغني أغنية مغربية على طريقة سبانيش على فلامينكو. I hope you like it. أتمنى تعجبكم إن شاء الله. قبل أسابيع قليلة أطلق المجرد أغنيته الجديدة أنا ماشي ساهل، المستنسخة عن أغنية أنا صاحبي لأمير أغنية الراي الشاب حسني. ورغم كل الاستنكار سعد لم يعتذر ولم يوضح، بل اختار الصمت الذي يبدو أنه أيضا خيار الجهات التي من المفروض أن تتحرك لإعادة الاعتبار للمؤلف الأصلي. سعد المجرد صاحب المشاهدات الخيالية التي لفت حولها الشكوك صنع مجده بأغنية تبغيا واحد المقتبسة عن واحدة من أهم روائع المرحوم الحاج العنقة. عدم تحرك السلطات الجزائرية جعل مهمة انتهاك حقوق المبدع الجزائري والتطاول على المكتبة الموسيقية مهمة سهلة، ليبقى رواد مواقع التواصل الاجتماعي الحماة الحقيقيين للتراث والهوية.